السلام عليكم. اليوم غنقدم لكم واحد طبق الكيكه شهي. في البداية الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واحد الكيكه بثلاثة البيضات وواحد دانون ديال الكعب غزال، ثلاثة الخمارات حمر، baking powder 24 غرام، واحد الزا، وكنحتاجو كاس لا ديال الزيت، كاس ديال السنيده، سكر الخشن، وكنحتاجو طبعا جوج كيسان ديال الدقيق. هادشي اللي غنحتاجو. والفوق غادي نحكو ثلاثة تفاحات، وغنحتاجو اللوز مهرمش، كاوكاو مهرمش، وغنحتاجو طبعا الكركاع والزبيب مقطع. هادشي غير اللي كان عندكم اللي استعملوه. الا كان عندكم زبيب ولا كركاع ولا لوز طبعا تقدروا تستعملوه غير بوحدو، وعاد تخلطوه مع ال confiture وتوضعوه فوق الكيكه ديالكم، وتوضعوا الكيكه ديالكم طيب عادية، وهكا كتجي كتحمر الوجه.